السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان. حبيباتي، بناء على طلباتكم كتير منكم طلبوا مننا ازاي لو في زبونة جابت لك قياس، يعني جابت لك موديل، ازاي تقدري تاخدي المقاسات اللي احنا بنشتغل بيها الباترون بتاعنا من الموديل اللي اي حد جابه لك. تعالوا كده نشوف احنا هنعمل ايه. انا عندي موديل اهو، حطيته ليه؟ علشان الموديل ده شوية متكسر من الجنب، وحطيت الموديل دوت عشان يبقى تطبيقنا نشتغل على ده ونشتغل على ده. تمام كده؟ اول حاجه في القياسات زي ما احنا عارفين كانت ايه؟ يلا قولوا معايا. اول حاجه في القياسات كانت ايه؟ كانت طول الصدر. طول الصدر عشان اخده من اي موديل انا كنت باخده منين؟ من نقطه الالتقاء لبروز الثدي، صح؟ طيب هقدر اجيبه ازاي من هنا من على الموديل دوت وهو قدامي وعايم مش عارفه فين؟ يعني صاحبته الموديل مش قدامي. علشان اجيب طول الصدر بعمل ايه؟ بحط ايدي هنا 4 اصابع. تمام؟ هحط ايدي هنا 4 اصابع اهو، وهعمل خط كده على الموديل بالمارك، وهيكون ده هو طول الصدر. هاخد القياس من على الموديل من نقطة الالتقاء لطول الصدر، يبقى ادي اول طول اخدته. تاني طول هاخده كان طول الخصر. طول الخصر باخده انا من نقطة الالتقاء لحد الشريطة اللي هربطها هنا على وسطي، صح؟ من بعد الطول بتاع الصدر ده، من بعد طول الصدر ده انزلي 10 سم واعملي علامة، هيكون هو ده طول الخصر. تمام؟ يبقى ادي طول الصدر وادي طول الخصر. خلاص كده؟ طيب الموديل اللي انا عايزاه اي موديل هحتاج فيه الاطوال زي ما انا قلت، طول الصدر وطول الخصر. طول الجنب باخده 18 سم او 20 سم بعد الخط ده. هاجي بعد الخط ده وهقيس كده على الموديل 18 سم او 20 سم، وهيكون هو ده اهو كده، هيكون ده طول الجنب. طول الجنب باخده من طول الخصر لاسفل بمقدار 18 سم او 20 سم. طب الكلام ده ازاي؟ اهو طول الصدر، طول الخصر، طول الجنب من 18 ل 20. تمام كده؟ عايزه ابدا اخد محيط الصدر. محيط الصدر هو محيط المسافه، مش شفتي الطول اللي انت حددتيه ده؟ هو محيط المسافه دي من هنا لهنا. طيب ده النص يا مدام امل، احنا بناخد الربع، صح؟ احنا بناخد الصدر ده كامل وبنعمله على كام؟ على 4. احسنتي. انا اهو هتني بقى الموديل بالشكل ده، هتني الموديل كده بالشكل ده، وهشوف الطول اللي انا حددته اللي هو بعد الباط ب4 اصابع، وهبدا اخد المسافه من هنا لهنا كده عشان تكون المسافه دي هي ربع محيط الصدر. جاهزه، مش هقسم، هيكون ربع محيط الصدر مش هقسم. تمام؟ طيب هاجي على الطول الثاني اللي هو كان طول ايه؟ طول الخصر. انا عايزه ربع المسافه دي من ورا ومن قدام. برضو جيت قسمت هنا المسافه، هنا طبعا عملت 10 سم اهو مثلا. هاجي اخد المسافه دي الربع، هيديني ده، هيكون ده ربع محيط الخصر، هيكون وسط الخصر. تمام كده؟ اللي انا بربط عليه الشريطه وبرده. خلاص؟ يبقى اخدت الربع ده ربع محيط الصدر، ربع محيط الخصر اللي هو وسط الخصر اللي بربط عليه الشريطه. تمام؟ طبعا في ايه تاني هنا عندي في القياسات؟ عندي في القياسات ربع، عندي محيط الجانبين. محيط الجانبين هاخده من نقطه ال 18 سم، يعني هاخد المسافه دي كلها كامله اقسمها على 4 او اقسم الموديل كده بعد ال 18 سم اهو، واروح قايسه من هنا لهنا كده بالشكل دوت علشان يديني ربع محيط الجانبين، وده اللي هشتغل بيه عرض الباترون. ادي محيط الجانبين. طيب عندي عرض الكتف. عرض الكتف المساحه من الكتف ده الايسر للكتف الايمن. هقسم الكتفين كده على بعض، هجيب الكتاف كده على بعضها زي ما انا عامله كده، وهاخد نصها كده. يبقى انا كده واقيس اخدت نصف عرض الكتف، مش محتاجه اقيس خلاص. بشتغل على الربع جاهز، هاخد من القياسات دي وارسم الباترون على طول، مش محتاجه اقيس، يعني مش محتاجه قسمه. تمام؟ طيب اخدت المسافه، يبقى عرض الكتف هاخده منين؟ بعد ما تنيت الموديل كده بالشكل ده، من خط المنتصف بتاع الخلف ده عملت كده وجيت لخياطه الكتف
خدت نصف عرض الكتف. طيب بعد كده في عندي ايه؟ عندي في القياسات اللي احنا كاتبينها اهو محيط الزند. محيط الزند هو المسافه دي اللي هي اسمى مكان في الدراع، دي محيط الزند صح؟ انا كنت باخد المحيط الزند كامل وبزود عليه 2 صوبع، فاكرين؟ انا هنا لا، مش هعمل الكلام ده. انا هاخد الكم كده ومن عند شايفه هطلع 3 اصابع كده وهقيس كده بالشكل ده عشان يديني مسافه نصف محيط الزند. اذا انا مش محتاجه اقسمه، خلاص هو جاهز. دي قياسات جاهزه، لا محتاجه ازود عليها ولا اقلل منها ولا اقسم، خلاص الموديل عندي على الربع. تمام؟ الا اذا كانت صاحبه القياس قالت لي انا عايزاكي تزودي لي شويه عن الزند، فبالتالي هتزودي. انا عايزاكي تزودي لي شويه عن الوسط او الصدر عشان ضيق عليا، في الحاله دي انت هتزودي. طب بعد ما اخدت محيط الزند اهو من هنا كده بالشكل دوت، هبدا اخد عندي، خلينا ناخد طول البط، طول الكم كمان. طول الكم هاخده من نقطه الكتف اهي، من خياطه الباط هنا، من نهايه الكتف خياطه الباط لحد امسك كده بالشكل ده. انا كنت لما باجي بصي كده وهعمل كده للطول المطلوب، كنت لما باجي اخد طول الكم كنت بتني دراعي او بفرد ايديا وباخد الصوبع. هنا انا مش محتاجه، انا قست من الكتف للطول المطلوب بنص كم، تلتين كم كامل زي ما انا عايزه. طيب عندي محيط الاسوره، ايا ما كان محيط الاسوره، اخدت محيط الاسوره كده بالشكل ده. اذا انا خلصت، فاضل لي في الجزئيه ديت الباط، هاخد طول الباط. انا كنت باخد، خلينا نشوف المسطره. في قياسنا احنا بناخد المسطره بنحطها كده وبناخد طول الباط. طب انا ما عنديش ايده عشان اقيس عليها صح؟ طيب هعمل ايه؟ الشبر ده شبر ايديكي طوله 20 سم. 20 سم. هتكتبي كده طول الباط 20 سم. لايه؟ للامام. وللخلف كام؟ احسنتي 22 سم. خلاص؟ فاضل لنا ايه؟ الطول العام. الطول العام باخده من نقطة الالتقاء. نقطة الالتقاء أعلى نقطة جنب الرقبة. فهاخد السنتي من نقطة الالتقاء لحد أسفل، لحد طول الموديل لحد تحت للديل. خلاص؟ طيب عندنا ايه؟ بعد الصدر. الصدر هي المسافة من بروز الثدي الأيمن لبروز الثدي الأيسر صح؟ دي بتكون من 18 ل 24 سم. ومش هتحتاجيها غير لما بتعملي حاجات مجسمة. هناخد طول فتحة الصدر. هنا الموديل ده الفتحة العادية أو زايدة شوية عليها، اللي هو 8 سم خليتها 10 سم، ده احنا بنعمله. انما انا لو عايزه اقيس طول فتحه الصدر اقيسها ازاي يا بنات؟ هجيب السنتي من نقطه الالتقاء اللي هي فوق دي لحد الفتحه دي اهي، لحد فتحه الصدر كده. عندي هنا 18، خلاص يبقى انا اعتمدت المسافه دي 18 سم على حسب القياس. تمام كده؟ هي ديت القياسات اللي بتاخديها عشان تقدري تطبقي الباترون اللي احنا علمناه لك. خلاص؟ طيب افرضي انا عايزه بقى، خلاص انا عملت الباترون، بعد ما عملت ده هتبع نفس الآلية بتاعت الباترون، اما الاولى او الثانيه او اي آلية انت عايزه تشتغلي بيها هتعمليها. عندي وسع الديل عشان ما اضايقش نفسي. وسع الديل هجيب الموديل واقسمه كده بالشكل ده، احط خياطه الجنب على خياطه الجنب واقيس المسافه كده اهو، علشان يكون عندي ده وسع الديل كامل، ابقى مش محتاجه. يبقى انا بعد برسم الباترون بربع المحيط الجانبي اروح حاطه الديل ده على الباترون، اعرف المسافه بتاعت التوسيع قد ايه، واروح موصله. فرضا انا عايزه اعمل جلابيه كده، رحت عامله في الديل الباترون في اسفل الباترون المسافه دي، اخدت الربع ده وقست، وهوصل بقى خط مستقيم من الديل ده لحد الباط اللي انا شغاله عليه عشان يديني نفس الموديل. تمام كده؟ هي دي القياسات اللي ممكن تحتاجيها اذا حبيتي تعملي اي موديل. لو في اي استفسار خبروني، يمكن تكون حاجه فاتتني، حاجه وقعت مني، سؤال انتوا عايزيني اجاوب عليه، هنجاوب عليه ان شاء الله، وربنا يرزقنا التوفيق والسداد. شكرا واشوفكم في الفيديو القادم.